السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرين خيّة دعوتو خيّة خان ولي تي بيرانا دعوتو جرتن بكم جرتن انت نجين خيّة اسم بيرا قوم سنين إن شاء الله تعالى ربي سناتيسو بك جرتن ومدتي وما تخيّني وبرين خيّة خي سلامة وبريتي تي سلامة وبريس خيّة خي سلامة وربي تندي هاتوني فيتا وربي تسيدي هي ساني فيتا الدنيا آخرة الدنيا تار هم جرتو وربي تتندي هاتو الدنيا تارت ربي تدهانان آخرات بيخ ملكويته الدنيا تارت في ربي هريروم تيسن جدو جورت طلان ربي في أتهان خيسن خولتي ولت سنين وبرينان أتي ربي تدهانان آخران تنتي ما شاء الله هيا ما ربي تي سيتو تجرتي آخران سيتولان الدنيا تارت والنجران في مالي الدنيا تارت دلقني آخرات بالدرة النجاباني جنة ربي في رحمة ربي أرجو سبحانه وتعالى تنافق برين خي خير سلامة وربي تتين دهان مي ربي تمالين دهان مال يقون ربي النجالة أكما بينو دلقان دين إسلام هدولا دين خيني بلدا الحمد لله دين بلدا خنا خيسا وانتوتو مراسا شنفا إسا متدورو إسا تمال يقون ربي تتين دهان جدت أرى إن شاء الله تعالى فيديو تنخيستي وري رجل كباتي في قبل يوتيوب خير خنا رفتان سبسكرايب نوغدا أكا وان خيري دا وان غاري أمنتي سلامة لالتيسي بكتانا خيستي أس يوتيوب خنا قال لك كيف اسم بران يروهن دا اسم برجيو جيسينو تي فيديو تاك قال لك كيف نو كده في اسم برجيوف سبسكرايب يغدا ماتي خينيا تها حاسدو ما فرادي ساو متخينيو ما سينين غود سبسكرايب بلاش أكاسم فيديو تنا مسجودا وتلايك نوغدا لايك إنما تجيبيسا شير قرأ أبريس خيسلام وخا أبريتي تسلام برانجيا إن شاء الله تعالى يا دك أبدليس كومنت جالت نوبريس أو متخينيا نراي في نهيرتنا ولتنا هذا بنو ولا هاجر جارو وان بينو ولا تهاجمنو وان بينو ولا نهاجين يوم متخينيا تنافو برين خي خيسلام وني أرسيني كبر أريفا كمان درتي سنينجي في كم فول درتي سنين ملتو وان ربي تتين دهان واسدي تيوغوني يودلين ربي تتين دهانون سنهيما دبارا ربي نفاقن أمتخين واسدين قنا يودلين يتجبان سدينو ربي تتين دهان ربي نجالك ينسى وان شكيت أقول لك أبوم ربي سجالنا يا بليس الدنيا آخرها ملكو تجرت الحمد لله جي ونما نرى في مال تجرى ربي سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون الدنيا تارت ونربي نؤمي في نفيديف مال نبيتا عباداتك كيس جبر عبادات ساسر رجالته ديمسا خان كيس رجالته دبي ساسر رجالته حاسا وخان كيس رجالته سوتشي تنتي هند سر رجالنان آخران تنتي تول تبيخ آخران تنتي تول تبيخ أكيد جنوجو خان نمني بكرفنا تيمو وجا يجون بكهري برانة إجنّي تيمو جني لدبي يقوله bakka hirriba irraan eegganne bakka ni rafaan ganaa siifin eeggamne ittiin muugiin raawudee mujaata. Kanaaf bakka hirribni si qabuudhaan bakka ni rafaa hin beekne maaraati itti muuda. Bakka raawun deemaa beektu. Kanaaf bakka rafne itti muugan jechuun hiikaan siidhaa gabaabdumatti akka afaan Oromootti yoo ilaalle bakka jiraachuun tantee hin beekamne tan raawuu deemu jiraatu taafuu irratti hin baafanne waqtii tantee ittiin dabarsin jechuudha. Addunyaan tun akkas irraa deemna. amma isii tanarra jiraan immoo waan rabbiin ittiin jaalatu waan rabbiin ittiin dhihaan waan akhiraatanya ittiin bareeffannu daleeynee gaafa deemnu nuunuu fi rabbi jidduun nagayaa nuu rabbiin nutti dallasuu hin qabne nuu rabbiin nutti aaran qabne nagayaan fuula rabbii deemuutu uummata keenya bareedduudha duba. Kanaaf waa sadeen kana yoonii fi daleeyne rabbi ittiin dhihaan insha Allah hayyama rabbiitii fi toloona rabbiitiin. Wanna sadeen kun ta duraa maali jennaan salaata yeroo saatitti sagadu. صلاة جيسي سجدوا آخر سود أبدي بودان سود أبدي صلاة شنن وندور ربي تنقعتن درك أو مدور ربي سرت تقولي الرأس بول أما فكني أنا متوقع خشقالي خان إسعاد ليدو خان دليدو ساعتي وان إني سر خاي وان إني تساعد جدارة ساتن جيسي سرت الرأس باد نمنو خن مجاري دا إذا برا صدر كاركتر نمنو خن مجاري نما حالان دموس سار كتشو بربادو نما حالان دلقة تتسبيخ
أتلي يوسف رجال ثم بربادي وان نتي سأجي جسن قوت الراسبات ربي ودا سبحانه وتعالى مال قافت يا بلس ربنا أستر خنافت درا ما لنا وني ربي تتين دهاتا صلاة يرو ساعتي تسجدوا فكان يف صلاة عصر أجلس أذان يرو ساعتي أولا سجدوا خبات انت وجرات يرو خبات انت وجرات يرو نجيسين صلاة آخر سن ذوري وتاتي أما عصر وتاتي بك مسجد وجرات مسجد رك سيران مسجد نو صلاة يرو نسجدا يرو مسجد رك يرو صلاة خان كذا كبر صلاة خان كي يرو دان سجدوا الدميسي صلاة يرو ساعة الرتيسو الدميسينان صلاة يرو كبر كم تفرع على فقاتي سجدوا رامي عصر يجلس صلاة عصر أذان راك أبدأ إلها مع أدونغ سنتو إيجو دامي صلاة المغرب هاجي سيدو كنت أسنتي فان كنت إيجو دامي صلاة العشاء ده هالكا ولكا بود سجدوا دامي صلاة سبيلا إيجا دون بعد بود سجدوا متياب بليسو صلاة الظهر ده إيجا دون كارت وخاو إيجا يرون ساعة دبر إيجا يرون ساعة آخر بود سجدوا دامي يرو ساعة تسجد يرو ساعة وقت ساعة يرو درامي تيامس لا يرو درامي تيس يرو بودامي تيس يرو ساعة إيجا دوتي صلاة سجد جا صلاة يرو ساعة إيجتي لزمتي دوامستي ولت دابدي سجنا ربي تندي هاتي أيام ربي إن شاء الله طالما فانا مالنا هذا أباخن كي تلولو ما شاء الله نمني هذا أباك عبد عمر ربنا هذا يرسو ورجي ورد من ربي ساني فرحمته نمني هذا أباك عبد هذا أباخن كي تلولو ربي تدادو مالف جنا ربي القرآن خايس توجود بتو القرآن خايس ربي توجود بتو ربي يسبي تشاق برو دبتيت إيجاسي هذا أبات يانس لا ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا نقف جبرا إيجاجي إبودا هذا أباخ سنة تلولات جبين خدمة هذا أبانك عبدالله جبين خبجا هذا أبات ربين حق أسا دبتي حق هذا أبات يانس دبتي تونس لاف ترامتي نما ربين هذا أباخن كسلك أبسيسي الدنيا تارت سيجرسي هذا أباخن كتلول هوري كباتي هوري بيشان غرغارومتي يا أخي إسان خصي دلنا سأركو دا في يروهن دهرارا إجتنا لا إجتنا نبيسون سأركو دا إسان بردكي إسان سلامي إسان وجرات إسان قدمي جتش بريداران دبي هم تو ساين راكبي دد بيسان إنجيل أوف إسان إنجيل مقدون تو ندب إسان إنجيل يا بس نمو تكو جرا هذا مناتي هذا بارا سو كمرا يا بام جاتو بتنا شيدا سان سخيس ربي ترى بقى خناف تلما فان أمال ون ربي تدانو نهار أباخن كتلول هم الدنيا ترجرات أفهم بريداجين جتش بريداجين وارب بيسي خنين غرغار تصدف على مال جنان وربي نتسي أجل جوتو تتدلقي وربي راشد أوركرا أوركم تلسين بلدو يا رب إن شاء الله بل نسير الله ولكن كباب سنة يولا له وربي الراشد أورك أجل جسا صلاة هاتاتو صومنا هاتاتو زكاة هاتاتو حج كباتو هاتاتو هذا أبا هاتاتو وان حرام جاء نما شيخات هاتوس كراتي بيتا وان شريعة راشد أوركتو إراد أوركم وان شريعة تسجد تأجل وان يو نمو والله لا تتسع علماء قافت وان علماء را دقيسي وان نما شيخات را دقيسي وان دين را دقيسي وان دين را برت اتدالجي وان ربي راس أورك وان نبي راس أورك عليه الصلاة والسلام هذه قاتها قدتو برخوتي فتتين دهاتين واسدين خان دلينا ربين سجالة ربي تندهات ربي تدهانان الله مالتو يصير بريدور ربي تدهانان الدنيا تنتهي آخران تيتستولتي الدنيا سيتولان آخران قافتين آخران سيتولان الدنيا آخران مالتو ما سرافه جنة ربي أركت ربي نواخل متخين خنا بلين خي إسلام واسدين خن اتحاد دالو حالا هتجبانو صلاة يروسات تهاسجنو صلاة يروسات تهاسجنو حالا أبا خن اتحاد تلولو يجراتا عمر ربنا درس ورجو ورد من مور بساني هتلو يلو من لدعائها قوني فيها ورصدق أنو هاتي تلولو وارب تنو أجج دليني وارب بران ندور كرا هاد اور كم نسين جاء متخين إن شاء الله تعالى خناف إسنة الليون دايرسي دي فما أرمتي سنين رادابا فيديو خنا فيديو خنا تانو ولتديبنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.